أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. وتبارك les internautes أينما كنتم وحيثما وجدتم، les abonnés كذلك، حياكم الله. اليوم نهضروا على دور الصيانة في السلامة المرورية. الصيانة تلعب دور كبير جدا جدا في السلامة المرورية، لا سيكوريتي روتيير، الصيانة الروتينية، بحيث ما يخفالكمش اليوتيوبر ولي زانترنوت بلي مجميع قطعة غيار في السيارة عندها حياة ليميتي، صدر مجميع قطعة موجودة في السيارة قابلة للغيار بعد فترة زمنية معينة وبعد كيلومتراج معين كذلك. يختلف الكيلومتراج مع الزمن، صديق كاين اللي ما يمشيش بزاف، كاين اللي يمشي بزاف. إذن علاش الناس تلجأ إلى الصيانة الروتينية؟ فيما يخص إذا اقتضى الأمر استبدال العجلات المطاطية، فيريفيكاسيون العجلات المطاطية، فيريفي في صدر الصيانة الروتينية، فيريفي كما العجلات المطاطية، فيريفي اون فوا بار 10 جور 15 جور لازم تفيريفي الكونفلاج تاعهم، خاطر على بالك ما يخفالكش بلي في لي دودان والاخر منها والحفاري وكذا منها لا بريسيون تنقص تلقائيا مع لي شوك تاع الحفاري، مع لو سكوس تاع لي زامورتيسور الاخر. كي تمشي 10 ايام 15 يوم راح تنقص شويه نوعا ما، حتى ولو ما عندك حتى ثقب في العجله. هذا جبدنا مثال على العجلات المطاطيه. الفلتر ديسونس كذلك لازم يتبدل، عنده حساب لازم يتبدل، لي بوجي لازم يتبدلوا، الويل دو موتور لازم يتبدل، الويل دو لابواط فيتاس لازم يتبدل، لاشين ديستريبيسيون لازم تتبدل، لي بلاكات دو فران لازم يتبدلوا، لو ديسك دو فران كذلك لازم يتبدل. انا براتيكمون جو ني جامي شونجي لو ديسك دو فران باسكو ما نجري بزاف وما نفريني بزاف. دونك عنده قريب 15 سنه مازالوا لاباس به، فيه شويه ليزور تاع واحد نص مليمتر ولا بالك فوق شويه نص مليمتر، مي مازال نزيد نمشي به شويه، صدر ما هوش ستاد كريتيك. اذا علاش الناس تلجا الى الصيانه الروتينيه؟ باش تحافظ على الماتريال تاعها، باسكو الماتريال عزيز، سي تري شير دو بور اشتي اون فيكول، تري شير. تقدر تتاح لك فرصه زوالي شهر، تتاح لك فرصه في العمر باش تشري سياره. اذا الناس تحافظ على الجانب الصيانه. علاش هادشي هذا؟ لضمان اطول مده زمنيه ممكنه، اطول حياه ممكنه للسياره. وكذلك كاين واحد الباب واحد اخر نفتحو اللي هو تجنب الطيح اون بان في الطرقان. على بالك شكون اللي يطيح اون بان في الطرقان؟ اللي يطيح بزاف اون بان في الطرقان هو اللي هامل الصيانه الروتينيه للسيارات. باغ اكزومبل ان فلتر ديسونس يقدر يطيحك اون بان، ان فلتراير مبوري بلا بوسيير يقدر يطيحك اون بان، تقطع لك لاشين ديستريبيسيون تقدر تطيح اون بان، تقطع لك لا كروا تاع بومبا او تقدر تطيح اون بان. اذا ولهذه الاسباب انصحكم بزابوني يوتيوب، انت مالك السياره جديد او قديم، انما الذكرى تنفع المؤمنين، دير كتيب هكذايا، كتيب هكذا، ان بتي كارني هكذايا، وكتب فيه كاع لي زانترفونسيون بلا دات والكيلومتراج. تكتب لا دات وقتاش درت الانترفونسيون تاع الصيانه، تال دات، تال كيلومتراج، وتكتب لي بياس اللي بدلتهم في هذيك لاباج هذيك، تكتب لي بياس اللي بدلتهم، وتجي تكتب ثاني موعد نتاع لو رونديفو، وقتاش
افيريفي وقتاش اشونجي. مثلا هنايا في الكتيب هذا تاعي القديم ما على باليش وراه، كنت الماركي في القديم راح لي ما على باليش وراه. راني فتحت واحد دوبي 2014 فتحتوه هاوليك، كنت كاتب في واحد لي بابي، راني نقلته وكتبتهم هنايا. مثلا هادية لانترفونسيون هنايا كما راكم تشوفوا لو 3/11/2014. Alors j'ai changé le kilométrage 120 400 km, j'ai changé le filtre d'essence, j'ai changé 4 bougies, j'ai changé 5 faisceaux de bougies et j'ai changé aussi la bobine. هنايا باسكو كانت ديراتي، سي بور سا لي كومبارازار بدلت هادو كامل. وفينالمون سيتي با هادوما لي بياس، هادو خسرت دراهم سقامولي اكثر من مليون. واللي هو كان عندي مشكل تاع ليسونس فيه الماء، ليسونس فيه الماء يدير المشكل تاع لو ديراتاج. باسكو من بعد كي بدلت كامل لي بياس هادوما اللي وريت لكم جدد سا ريان دوني، زادت ديراتات يامات ومن بعد حبست. ابري جي كونستاتي بلي الماء في الكاربيرون يدير مشكل تاع لو ديراتاج. كيما هنايا مثلا باغ اكزومبل لو 17/10/2015 في الكيلومتراج 133 100 km, j'ai changé 4 plaquettes de frein, où j'ai changé aussi manchon de cardan. Le 29/10/2016, le 151 970, j'ai changé une chaîne de distribution avec le tendeur et une courroie pompe à eau. Tu vois, هكذا بالساعة ساعات تفتح الكتيب تاعك وتشوف وقتاش افيريفي وقتاش اشونجي. كل حاجة عندها une durée de vie. Le 2/5/2017 à 160 024 km, j'ai changé 4 bougies plus le filtre à air. Filtre à air. Voilà. Le 27/1/2018, j'ai changé le 169 631. J'ai changé le filtre d'essence. Rendez-vous le 190 000 km. Donc أنا راني بدلتو. دونك لازم نبدلو باسكو راني فوق 90 000، راني environ 92 000 ولا 93 000. Donc c'est une note à changer le filtre d'essence. هنايا في 14/1/2019 j'ai changé. Le 184 642 km, j'ai changé 4 bougies et cam. Le 31/2019 à 185 375 km, j'ai changé l'huile de boîte à vitesse. Tu vois, كاع لازم تكتبهم باش من بعد un petit exemple ولا تعرف لا دوري دو في تاع لاشين ديستريبيسيون. مثلا زيد اكتب رونديفو، احسب لها 70 000 كيلومتر ولا حتى 90 000 كيلومتر ودير عمليه حسابيه وكتب له رونديفو وقتاش. دونك ساعه افتح الكتيب تاع لونتروتيان هذا كي تكون قاعد، كي تكون يتسنى لك الوقت، تدي مثلا العائله تديهم لوبيتال تقعد تستنى ولا ديروا داخل لابيطاك الكارني هذا، ديروا داخل لابيطاك وساعه فاقد لو كارني الكتيب تاع لونتروتيان. سي تري تري امبورطون. كل هذا لضمان اطول مده زمنيه ممكن السياره تاعك تقدر تشد لك مدى الحياه. اذا كنت انت متبع الصيانه الروتينيه تاعها ومتفقدها عن اخرها، تقدر السياره تشد لك مدى الحياه نورمال عادي. خاطر كل حاجه اللي موجوده في السياره تتباع في السوق وتتبدل وتتغير وتتجدد. كل ما تغير حاجه في السياره كل ما تتجدد السياره تاعك، تقعد لك دائما جديده. هيك على pour éviter les accidents sur la route. كاين بزاف حوادث مرور في معظم الاحيان مميته بسبب ديفايونس ميكانيك، بسبب الناس تكون تمشي تطرطق له لاشان يتفرفش يتفتح له الكابو، بزاف امور. هادو كامل اسباب بعدم
عدم تتبع الصيانة الروتينية بالضبط، صدر بالتدقيق، بالكارني، بستيلو، بالحسابات، بالكونستركتور قال لك لاشين ديستريبيسيون تمشي بها 80,000 كيلومتر، 80,000 كيلومتر بدل لاشين ديستريبيسيون. كاينين دي سيرتان فواتور كي تقطع لاشين ديستريبيسيون يتعوجوا لي سوبا فيها بزاف، ماشي كامل السيارات، كاين وكاين. كاين يتضرر المحرك كي تتقطع لاشين ديستريبيسيون، وكاين اللي لا الله يعلم في واقيلا على حسب ما سمعت في الطويوطا لا ما كانش المشكل هذا في الطويوطا، في الياغيس ما كانش المشكل هذا والله اعلم. اذا حافظوا على الصيانه الروتينيه، وعلى بالك الانسان قال لك سمي بالانسان لان صيانه، باسكو انت كي تبدل برك هكذاك ما تسماش صيانه روتينيه. علاش نعيطوا لها صيانه روتينيه؟ تبدل وتنوتي تماركي ستيلو والكارني وتماركي تال دات تال كيلومتراج، جي شونجي كذا وكذا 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 من القطع، لا دوري دو في تاعهم كذا وكذا، دير عمليه حسابيه وتكتب له رونديفو وقتاش فيريفي ووقتاش شونجي. ما تلعبوش في الامر هذا. من اجل ماذا؟ من اجل اطول مده زمنيه ممكن للمحرك وللسياره اونتي وللسلامه المروريه كما قال لك صحتك وصحه عائلتك وصحه المستعملين الطريق واحد اخرين. شكرا جزيلا لكم. اذا اعجبكم الفيديو ما تبخل علينا جام ابوني بارطاجي. اللي عنده اسئله في هذا المجال يكتب لنا رسائل وان شاء الله نجاوبوا على كامل انشغالاتكم. شكرا جزيلا على ثقتكم والسلام. حذاري ثم حذاري في الطرقات. السلام عليكم. في امان الله. صحيتو.